السلام عليكم. نواصلوا في السيري نتاع لي زاميد et les dérivés des acides carboxyliques باش نمشيو l'exercice 4. Écrire toutes les formules semi-développées possibles des amides ayant une masse molaire égale à 87 grammes mol moins 1. عطاك لي masse molaire نتاعك. Donc puisqu'il s'agit d'un amide معناتها انت الاميد نتاعك formule générale نتاعو c'est NH2N plus 1 ON. هذايا قالك الماس مولير نتاعو 87 غرام مول موان 1. هاكا ولا انتي ما تعمل حتى شيء، تمشي هذيا اولا عرفناها من الكور اللي هي كانت تمشي تفككها باش تلقى 12 فوا ان بلس 2 ان بلس 1 فوا 1 بلس 16 بلس 14 باش تلقاها الكل في الكل 14 ان بلس 31 ايجال 87. ومنها تخرج الان هذه الا 31 سور 14 باش تلقى ان ايجال 4. هكا تحصلت على الفورمول نتاعك مالها سي 4 H 2 fois 4 plus 1 H9 O N. هذيك الفورمول بروت نتاعك. بعد ما عرفتها تمشي تخدم لي ديفيرون فورمول سيمي ديفلوبي. نبداو ديما لا بلو سامبل. لا بلو سامبل هي اللي تبدا ما هياش سبستيتوي. نخدم على ما هياش سبستيتوي، نحط اك سي او ان اش 2 اول حاجه ونمشي نخدم الشين نتاعي. واحده دوك قعدوا لي 3 سي اش 2 سي اش 2 باش نزرب شويه على خاطر الفيديو ممكن تقص بيا. هذا الاولاني هكا نون سبستيتوي. نمشي واحد اخر زيد نون سبستيتوي هكا ان اش 2 على روحها، لكن نجم نعمل غاميفيكاسيون. كان نمشي واحده اثنين واحده اثنين ثلاثه لهوني نجم نعمل غاميفيكاسيون. كان نعمل سي اش 3 دونك هذه قاعد تحب كان اش بركه وهذه اش 3. نزيد نمشي نقاشي اخرين مثلا توا في اللي نون سبستيتوي ما عادش خاطر كهو ما نجمش نعمل غاميفيكاسيون اخرى. نولي نهز من الجهه الاخرى. ايش باش نعمل؟ هاو كنحضر ديما الجروبمون فونكسيونيل نتاعي، نخلي واحده هاش والاخرى مثلا فيها سي اش 3 اوكي، ونكمل واحده اثنين للكربون ثلاثه اربعه معناتها سي اش 2 سي اش 3 اوكي. نجم نمشي كيف كيف نحط في بلاصه الميثيل ايثيل. ديما نحضر غزوج قاعده ديما نمشي للفورمول نتاع هذيك الهاش على روحها. هذيا نعمل سي 2 هاش 5 يعني سي اش 2 سي اش 3 ولا نمشي هنا 2 3 ونزيد قاعده لي سي اش 3 لهنا. مازال شي اخرين نزيدو نشوفو مثلا هذوما نون سبستيتوي. هنا ان سبستيتوي هنا ان مونو سبستيتوي زوز. توا نمشي نقاشي دي سبستيتوي. دي سبستيتوي حضر ديما ما تجوجمش روحك، حضر الجروبمون فونكسيونيل نتاعك. نجم تخدمهم الزوز بسي اش 3 سي اش 3 ما تنجمش نجم واحده اثنين ثلاثه وها هي لهنا تسكرها بسي اش 3 هاكم اربعه. تنجم ترد واحدة ميثيل واحدة ايثيل. ها ان هاكا سي اش 3 وهنا سي 2 اش 5. تقول لي هذوما 2 3 4 اش قعدل هذيا قعدلها كان الهاش مال هذيك توت لي فورمول كي ريبوند ا سيت فورمول بروت. بعد ما خرجنا الان نمشيو اكزرسيس 5. اكزرسيس 5 باش تبدا باللي ديريفي باش تعمل لي رياكسيون اللي تحصل بيهم على ديريفي دي اسيد كاربوكسيليك. معناتها لي ديريفي هما انك كيما عملنا في الكور تنحي الاو هاش وتبدلها اما بكلور ولا باو ار ولا تبدلها او سي او ار بريم. نجم يكون الار كيف كيف ولا مش كيف كيف، والا تبدلها بالان معناتها باش تحصل على الاميد بدلها بان هاش 3 ان حاجه اخرى. فهمتوا دو فاسون نتحصلوا على اميد. ملا توا نمشيو للولانيه. تلاحظوا اللي عندك كلورور ديتانويل مع هالايثانول هذايا ما تعمل شيء. نحي السي ال من هنا ونحي الهاش من هنا واربط باش تتحصل على اسهل رياكسيون اللي هي نتاع باش تحصل على الاستير ار هاكا سي اش 3 سي او او واربط من هنا منين تقسط لصقها سي او او سي اش 2 سي اش 3. هاكا تحصلت على تانوات ديتيل بلس شنو بلس هاك الهاش سي ال
هكا هو. هذه سي اون رياكسيون رابيد لونت اي اكزوثيرميك، رابيد توتال اي اكزوثيرميك، خير من اللي تحصل على الاستيريفيكاسيون اللي خيتوها اول عام. دونك الثانيه هذه باش نتحصلوا، يكفي انك شفت لهنا فما كلوغور دي تانويل معناتها عندك الجروبمون سي او، وهنا عندك الان مالا واضح احنا باش تحصلوا على اميد واضح. شو لهوني باش تسالوني سؤال تقولي نحط له زعما دو ولا ما نحطلوش، انا نقول لك ديما حط له دو حتى كان ما يقولكش اون اكسي، خاطر هذوما سون دي رياكسيون. اعطيه من الاخر، اعطيه من الاخر. هاكا في تمرين يقول لك اون اكسي ولا يقول لك ما يقولكش، اما يعطيك ليتاب باش تقف فيها. هاكا لهوني تحط الدو نتاعك وتشوف شنو باش تعطيه. اول حاجه اجمع هذوما مع بعضهم. انت لاميد كيفاش تحصل؟ هاكا سي اش 3 سي او ان، كاين نحي منها اش كهو. هاكا سي اش 3 سي او ان تلصق، هذه مش الهاش نتاعها هيك هاش، و سي اش 3 مش نقصت لها هاش، الهاش مش مشات مع السي ال، عطاتك هاش سي ال. عطاتك الهاش سي ال، مش كي تبدا هذه اكسي تتفاعل معاها مش تعطيك بلوس، او كتحصلنا احنا لوبجيكتيف تحصلنا على اللميد نتاعنا، تحصلنا على اللميد نتاعنا، ما عادش عندنا بروبليم. هو لوبجيكتيف سي لا سانتيز دو لاميد، لكن اللي قعد تمشي تكتب نفسها تعاودها ومعها سي ال، هاش سي ال. دونك ما هي خرجت لك هاش سي ال، عاود تجمعها مع هذه هاش سي ال اللي خرجت لك من الاولانيه، عاود تجمعها مع هذه باش تطلع لك سي هاش 3 ان هاش 3 سي ال. هذه ماي بلس وهذه موا، كلورور ديتيل امونيوم. خليت اسباس فارغ باش نفسر لك لي دو ايتاب. هذه الفينال، انت لي دو ايتاب راك حطيت هذه سي اش 3 سي او سي ال بلس ما ليتاب الاولانيه عاديه، ما عندك حتى بروبليم باش تتحصل باردون باش تحصل على لاميد نتاعك. هذه تجمعها مع هذه تنقصهاش، دونك سي اش 3 هيك سي او نحي سي ال واربط بالان، ان الاو تحطها هكا ولا تحطها هكا كيف كيف. ان شنو فيها تنحات شي هاش، قعدت لك ان هاش هكا سي هاش 3 بلس شنو بلس هذه شنو مش سي ال، مش خرجتك مع الهاش هذه نقصت منها هاش وهذه سي ال، دونك خرجت لك هاش سي ال. نقولوا اليا انكسي مثلا هاش سي ال هذه باش تفاعل مع هذه، تمشي تكتب لي الهاش سي ال نتاعك تعاود تجمعها مع سي هاش 3 ان هاش 2 مره اخرى. هيك علاش هذوما زوز يعطيوك دو، يعني انا مش نكتب لك السوم هيك السوم فوق الفوقها من غير ما نقعد نرجع. دونك هذه تركب على هذه طول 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 طول. حبيت بديت بالسي ال، حبيت بديت بهذيك معناتها ان هاش 3 هكا ان هاش 2 زادت هاش، مش ولاتك ان هاش 3 وخلي لها السي هاش 3 نتاعها اللي لاصقه فيها، ومش هذيك مادام ربحت هاش بلس توليك كلها بالبلوس وسي ال موا هكا كلورور دو ميثيل امونيوم. الثالثه دونك الهوني كلورور دي تانويل معاها لاسيد كلوريدريك. دونك شنو باش يعطيني؟ واضح باش يعطيوني 3 او، دونك باش يعطيوني لانيدريد سي اش 3 اكلي شكله هكا سي او، حدك هنا نحيك السي ال على روحك سي او واربط هنا ونحي الهاش من هنا باش تعطيك بلوس الهاش سي ال على روحها غاديكا، اربط منين قصيت او سي او سي اش 3 او كانيدريد ايتانويك. واضح؟ دونك هوني كيف كيف نحالك الانا سي ال هنا، انا سي ال هاي الانا هاي سي ال واربط عادي باش تحصل على نفس الشيء سي او هاكا البارتي الاولانيه او سي او البارتي الثانيه سي اش 3 بلوسك الانا سي اللي خرجت لك من اسهل ما فما. هذوما معناتها سانتيز دي زانيدريد وسانتيز دي زيستير. كيف كيف من هوني شنو اللي عندك انيدريد، انيدريد وعطاك اسيد كاربوكسيليك. هذايا نحي البارتي الاولانيه سي اش 3 سي او او واربطها مع هذه باش تعطيك استير زاده، كذا سانتيز دي استير ا بارتير دي زانيدريد. دونك سي اش 3 سي او او تحب تستحفظ عليها كما كاتبها هو او كحد لهنا وخذ معاه البارتي الاولانيه وهذوما لمهم مع هذوما باش يعطيك لاسيد كاربوكسيليك. دونك او تحصلت وهنا سي اش 2 سي اش 3 واللي قاعدوا مش سي اش 3 سي او او هاش سي اش 3 سي او او هاش. حبيت كتبتها كيك ولا تكتبها لاصقه في بعضها. اخر حاجه تلاحظوا فما ان، دونك سي اون امين، امين باش تركب لك على لانيدريد
البارتي الأولانية CH3CO N تنقصهاش وتلصقها كيف ما هي. دونك كالعادة نحط لك 2 وكالعادة تنفسر لك هذا الفيديو ما يقصش بيا باش نوريك لي زيتاب. دونك البارتي الأولانية CH3CO هاكا نكتبها لك هاكا CO N N مش كي باش تلصق تنقص لها هاش يلزم NH CH3 هاكا تحصلنا على الأميد نتاعنا. هذايا الأميد نتاعنا راهو استانستو هذه تحط هكا ولا تحط هكا كيف بلوس شنو اللي قاعد هذه مش خرجت لك البارتي هذه قاعدت لك بعد ما خرجت هذه قاعدت لك ايتانوات CH3CO او موان باش تعاود تركب لك على الامين مره اخرى سي اون باز. دونك شنو باش يصير باش تمشي ابدا به هكا CH3CO او موان البارتي اللي قاعدت وركب عليها هذه طول بلوس CH3 NH2 اما اش قلنا يعني انت كي خرجت لك من الاول ما CH3COOH اللي تاع الاولانيه هي في الثانيه الهاش باش تركب لك عليه هذه باش تولي لك CH3 بلس. واضح؟ ها باش نعطيك لي زيتاب باش ما يقصش الفيديو. هذه CH3COO CH3 بلس واحده بركه هاكا CH3NH2 باش تعطيك البارتي الاولانيه اللي هي CH3CO ما فيهاش حتى بروبليم. هذيك من التاب الاولانيه يتكون لك الاميد بلس شنو اللي قاعد لك منها مش قاعدت لك هذه راكبه على البارتي هذه اي ولا نو هذه ركبت على هذه وحطيناها وسيبت لك هاش معناتها بلس لاسيد CH3COOH هذه ركبت كي ركبت عليها تنقص لك لازم ليزون تتنحى ان كيف ركبت على هذه مازالت الان باش تعمل كات ليزون ركبت عملت ليزون مع بحذا السي اللي من هوني دونك باش تنقص هيدروجين. دونك من الهيدروجين اللي خرج لك من هنا مع هذه عطاتك لاسيد كاربوكسيليك